بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل
أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه.
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل
أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه.
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل
أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه.
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل
أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه.
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل
أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه.
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل
أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه.
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل أستغفر الله ربي وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين حسبنا الله ونعم الوكيل
أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. حسبنا الله ونعم الوكيل. أستغفر الله ربي وأتوب إليه.